راه سير بزاف. يا سيدنا رب العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم أنا مظلوم، هذا اللوم شكون اللي ظلمني يا سيدي؟ هذاك النايب رئيس ديال الجماعة، هو النايب ديالو كان خدام مع البرلماني، وملي مشى بغا ينتقم ليه ومشى كيمشيو للارض ديالي وعندي الوراق ديالي وعندي المخرجه وعندي الملكيه ديال الجار ديالي اللي كاينه بيناتهم وبينهم الطريق، ومشاو للارض ديالي وجاو في الصباح بكري مع البول هذا ومشاو كيصوبوا لي الطريق في الارض ديالي. الارض ديالي هادو بغاو الفتنه، حنا ما بغيناش الفتنه، بغينا الله ينسخ لنا سيدنا وننصرو. حنا ما بغيناش الفتنه، بغينا غير يعطوني اتساع من الاراضي ديالي. واش السلطه كتنقز على البلاد ديال الناس تديها لهم ودير لهم اللي بغات فيهم؟ اشنو هذا الشيء؟ واش حيقبضوا؟ ما يمشي يدوز بعدا ستاج يعرف شنو هو القانون ديال الاداره باش يكون هو الرئيس ديال الجماعه، يعرف حقوق الناس وحقوق الانسان. كيجيو بقاو يتعدوا على عباد الله. اشنو معناتو يتعدى عليها؟ واش حيك صاحبهم؟ البرلماني ولا هو كان هو النائب الاول ديال الجماعه، وهذا كان يفتحوا لي على الاراضي ديالي وهذاك العسكري مشيت سير نفسي للكونغو، سير لهادي ملي جينا لقيت الاراضي ديالي اللي سيرت لي باش نشريو ليا دار فيهم اللي بغا، الناس كتبهم عليه. اللي كتب فينا الشيء اللي شريتي ليه عمي قال لك سير جيب العدول. مشينا جبنا العدول، قال لك هذا لقيتهم بسيب من كل شيء، اش غادي ندير بلا المخرجه؟ الحدود ديالي حبيب وحماد، وشديت الارض ديالي وقال لك هاد الارض اللي ورا الدار هو ديالو هو، ومشى تلاه عليها. ملي تلاه عليها اش قلنا واخا ملي درتيها بيا العرش. هو كان النائب الاول ديال الجماعه، كان كيدير اللي بغا يدير، وكان عنده السلطه ديالو، وكان عنده السلطه، وكان عنده النفوذ ديالو، وكان عنده كل شيء كيدير اللي بغا. واللي جاو ولدو ثاني برلماني بقى كيدير اللي بغا حتى هو. مشاو شدوا الارض، الساقيه والطريق اللي كاينه في الملكيه، شدوها دخلوها لعندهم وجاو حلوا البيبان. بنا هو وخوتو وهذاك الشيء، وبناو حلوا البيبان اللي عندي. عييت ما نكتب وعييت ما هذا هو. خليت وزير الداخليه، ما خليت الولي الدار ديال بن بلال، ما خليت الرئيس ديال الجامعه، ما خليت الباشا وناض هذاك البرلماني ملي دخل هذيك الارض باعها لواحد سميتو هشام السرغيني ولد البلاد ديال الباشا. ملي جيت لعندهم ملي حطيت التعارض ديالي قال لك الباشا ماشي انا اللي عطيت ليه التسريح، راه هما اللي عطاو لي التسريح. ملي مشيت لعندهم قال لك اسيدي قول الباشا يجمعنا باش نردوا الامور الاصل ديالها. قلتها له، قال لك انا ماشي انا اللي عطيت لهم التسريح، لحقاش ولد بلادو وهو عنده هري. هذاك هشام السرغيني عنده هري، انا عندي عسكري ما عندي لا هري ولا هري. انا غير الارض ديالي علاش نهضر؟ ما بغيت نهضر لا هذا ولا هذا ولا هذه. انا كنطلب الارض ديالي، ما داخل لا بوليتيك ولا سياسه ولا هذه، طالب الحقوق ديالي، كنطلب الرزق ديالي. مشاو داروا لي الفضايح وداو لي الاراضي ديالي. واحد شافوني عسكري ما كاينش هنا، وبقى كيتعشوا ديال الزور، ما خلاني المد. وصلنا داك الشيء الوكيل، وهذا الوكيل واحد الارض مشات كان انا وياه هنا بونوال. مشى سيدي سد هذيك الارض، مشى دار فيها بدا فيها لوبيرز غير من الحرام كون نجي نعاود لكم فضيحه على فضيحه. جبناها من الحرم ومشى سيدات كيدير فيها السهرات، ويدير فيها الماكلات، ويدير فيها الشيخات، ويبقى يعيط على اصحاب الحكومه في بني بلال، ويمشي يعيط على اصحاب الداخليه، ويعيط على هذوك الناس الاخرين. ودار اللي بغا قال له اوكي الو فلان ديني ميني الو فلان، انا عندي الله والوطن والملك. هذا الشيء اللي كنعرف بوندو 48 عام ديال السيرفيس. هذه هي اللي كنقول الشعار ديالي في الرايه، كنقولها الصباح وكنقولها بالعشيه في طلوع ديال الرايه. هذا الشيء راه اذا جيت نعاود لكم راه فضيحه، هذا الشيء راه فضيحه. هذا الشيء ما كاينش. الدوله ديالنا سيدنا دار لينا المؤسسات ما كاينين حتى في الدول الراقيه. تمشي عندنا يصيفطك عندنا بقاو يلعبوا بينك الطرومبيات. واش حنا مازال في البوست هذا 81 عام كيصيفطك يلعبوا عليك. سير منا ما خلينا اللي قالوا خلد السلام. كانوا لي المحامين كديروا كتمشيو للشهور. المحامي الشاه قالها لي واحد يشاهد واحد هو افريات محمد من جلات حقوق الانسان ديال القصيمه، كان معايا وقالها لي المحامي، قال لك راه صيفط لي 3 الناس يرشيوها عباد الله. واش مازال في الوقت ديال الترشي وحنا في القرن 21؟ راه فضيحه هذه، راه فضيحه هذه. الله ينصر جلاله الملك.
وينصر ولي العهد وينصر الاسره العلويه كلها. كل ما كانولناش هاد الناس كلها كولينا اكثر من سوريا. راه فضيحه هادي، راه فضيحه. عاونوا سيدنا كلوا شدوا، راك باغي خدمه الله، راه هاد الناس كنتو تزيدو تعاونوا راه غادي تولي احسن من اوروبا واحسن من الدول الراقيه كاع. حشومه هادشي، راه فضيحه هادي، واش حنا ديال هادشي، سيدنا كيطلع مننا وما كيعودوا من هنا ويهبطوا من هنا، فضيحه هادي. هذا والله يرضي عليكم مازال ما يقول لنا نقول لكم فضيحه اكثر من فضيحه. هادشي راه بزاف على هادشي.